السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نكملو داكشي اللي كنا بدينا ديال ديغنيغ فوا على الشو ديال لو سي في، بحيث اننا غادي نريكوبيريو الداتا بالفيو جي اس وغادي نستعملو لو باكيج اكسيوس. الاكسيوس شنو هو؟ تو سامبلومون هو واحد لو باكيج اللي تيلعب بنفس الدور ديال الاجاكس في الجيكويري، هو اننا تنقدر نكومونيكيو مع لو سيرفور وبالتالي مع لا باز دو دوني. بغيتو نزيدو نعرفو اكثر في هادشي هذا، دونك خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. لا ديرنيير فوا كنا خدمنا على لو ديزاين ديال لو شو ديال لو سي في، درنا بهاد الطريقة هادي بحيث اننا غادي نافيشيو لي زيكسبيريونس تايتل ديسكريبشن ولا دات ديبي ولا دات فان. بهاد الطريقة ودوفون شاك اكسبيريونس كاين عندي ايديسيون او لا ايديتي، وهنايا باش يمكن لي ناجوتي اون نوفيل اكسبيريونس. في هاد لا فيديو غادي نافيشيو لي زيكسبيريونس اللي عندي في لا باز دو دوني. دونك باش نكومونيكيو مع لو سيرفور وبالتالي نكومونيكيو مع لا باز دو دوني، خاصنا ضروري ما نستعملو سوا ال HTTP resource او لا الاكسيوس. انا اختاريت نخدم لكم بالاكسيوس باسكو سي لو بلو ريسون باكيج بور Vue.js. دونك دابا نمشيو لجوجل ونقلبو على الاكسيوس. دونك غادي نطابي اكسيوس جي اس، كليكيو على اونتري وغادي نانستاليو هاد لو باكيج هذا. دونك حنا في هاد لوكا ديالنا عندنا لا بوسيبيليتي سوا نانستاليو الاكسيوس فيا لو ام بي ام باور او لا تو سامبلومون غادي نستعملو لو سي دي ان. انا بور لو مومون غادي نحاول نستعمل غير لو سي دي ان. دونك غادي نديرو كوبيي ونمشيو لو باكيج ديالنا، لو باكيج ديالنا اللي كاين عندنا في سوبليم تكست، وغادي نديرو تحت لا ديكلاراسيون ديال ليبراري Vue.js هنايا مثلا. اوكي، دونك دابا اشنو بغينا نديرو؟ حنا بغينا نريكوبيريو لي زيكسبيريونس اللي عندنا في لا باز دو دوني. دونك اشنو خاصنا ضروري ما نكرييو اون فونكسيون. دونك باش نكرييو اون فونكسيون Vue.js راكم عارفين نورمالمون تنديرو ان نوفو اتريبيو اللي سميتو الميثودز دو بوين اللي هو سو فورم دان اوبجي. اوكي، دونك غادي نحاول نكري هنا اون نوفيل ميثود. غادي ندير جيت اكسبيريونس مثلا، غيكون سو فورم دون فونكسيون. دونك غادي نديرو دو بوين فانكشن اولا تو سامبلومون il suffit اننا نطابيو غير هكذا كون فونكسيون. انايا ما تنبغيش نستعمل هاد الكتابه هادي، تتعجبني هاد الكتابه الثانيه، واننا تنديكلاريو كوم اون فاريابل اللي تنافيكتيو ليه اون فونكسيون انونيم بهاد الشكل هذا. دونك هنا غادي نديكلاري الاكسيوس. دونك اكسيوس بوين، وهنايا غادي نستعملو لا ميثود جيت لان بغيت نريكوبيري الداتا. سي با لا بين انني نستعمل بوست. دونك بغيتو تستعملو بوست ما كاين حتى شي مشكل، يمكن لكم تستعملو الجيت او لا البوت او لا البوست او لا الباتش او لا الديليت اللي بغيتو. انايا بور لو مومون بغيت نستعمل الجيت. دونك هنايا خاص يكون عندي الاو ار ال. بور لو مومون غادي نطابي هاد الاو ار ال هذا http:// لوكال هوست. ما تخافوش هادشي هذا نورمالمون غيكون ديناميك، غير بور لو مومون غادي نكتبو بهاد الطريقه هادي. دونك نديرو هنايا 8000 ونديرو هنايا /get experience. سي بون. دونك هاد لوبجي اكسيوس فيه عندنا لو روتور غيكون سو فورم دون فونكسيون اللي هي دن. هذا دن هادي كاين عندنا دن وكاين عندنا الكاتش. دونك دن تتيكزيكوتا لوقيتا من تيكون حتى شي ايرور او نيفو دو سيرفور. باغ كونط من تيكون عندنا شي ايرور او نيفو ديال لو سيرفور تتلونسا لا فونكسيون كاتش. دونك هنايا باش نريكوبيريو الداتا فيا اون فونكسيون انونيم اللي هو الكول باك. دونك انا غادي نستعمل الكتابه ديال لامدا جديده، دونك هي ريسبونس. جيسبر تكونوا فاهمين هادشي اللي تندير. دونك الا ما كنتوش فاهمين شي شويه ديال Vue.js او لا جافا سكريبت اون جينيرال، ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو اون بتيت فورماسيون rapide على Vue.js. Et après غادي نديرو une formation sur Vue.js et Laravel غيكون un projet professionnel. دونك هنايا هادوك لو روتور كيما قلنا غادي نستعملو لامدا، غيكون بهذا الشكل هذا، وندير واحد الكونسول لوغ بور لو مومون باش نشوف واش نريكوبيريو الداتا افيك سوكسي او نو. دونك غادي ندير كونسول لوغ
c'est-à-dire بغيت نكونسومي هاد الداتا هادي اللي تنريكوبيريو في الدن. دونك دون لو كا الا كان عندي اون ايرور غادي نريكوبيري كذلك ديك الداتا فيا لامدا، ونديرو هنايا console دوت log error. اوكي فوالا. دابا هاد لاغوت هادي خاصنا نمشيو نديكلاريوها. دونك فين غنديكلاريوها؟ نمشيو لويب دوت بي اتش بي وندير هنايا واحد الراوت غيكون شنو واش جيت ولا بوست. غادي نديرو الجيت، علاش؟ لانه ديجا ديكلارينا بان غادي نستعملو الجيت. دونك هذه هي لاغوت ديالنا get response، وهنايا غنليها مع لو كونترولور ديالنا اللي هو cv controller at، وغادي ندير هنايا get experience. دونك دابا غادي نمشيو لو كونترولور ديالنا باش نقدروا نديكلاريو هاد لا ميثود هادي. كونترولور ديالنا هي cv controller، وغادي نجي لتحت ونديكلاري هاد لا ميثود هادي. مثلا هنايا ندير public function دونك غنحاولو نريكوبيريو كاع لي زيكسبيريونس اللي عندي في لا تابل اكسبيريونس. من بعد بيان سور غادي نحاولو نريكوبيريو لي زيكسبيريونس ديال كو لو سي في اللي حنايا تنديرو ليه لافيشاج ديالو. دونك il suffit انني دابا ندير واحد الريتيرن هنايا، اولا نديكلاري اون فاريابل. غادي نكري فاريابل جديده نسميها اكسبيريونس. اوكي، وهاد لا فاريابل هي اللي غادي نديرو ليها الريتيرن. return experience point virgule. سي بون. دونك غادي نحاول دابا هنايا نجي ونكري اون اوتر اتريبut. دونك الميثود تتسد هنايا، دونك غندير فيرغول ونجي هنايا ندير mounted. علاش بغيت ندير mounted؟ بغيت ندير mounted باش اون فوا غتشارجا لاباج بغيت نافيشي ديك الداتا عندي في الكونسول لوغ. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندير ديس ونعيط على لا فونكسيون اللي كرييت هنايا get experience. دونك هي هادي غنحطها هنايا نديرها سو فون دون فونكسيون وندير هنايا بوين فيرغول. دونك الا ما كان عندنا حتى شي ايرور نورمالمون اون فوا غادي نديرو الريفريش ديال لاباج خاصها تريكوبيري لنا الداتا. نتاكدوا من هادشي اللي درنا دابا. غادي نمشيو للنافيغاتور ديالنا وغنمشيو هنايا ونديرو الريفريش ونشوفوا واش ما عندنا حتى شي مشكل. فوالا peut-être que le serveur ما لونسيش. فوالا effectivement. دونك ندير php artisan serve كليكو على انتري ونرجعو نديرو الريفريش. فوالا هنا عندنا une erreur au niveau ديال notre contrôleur لا لين 110. نرجعو نشوفو فين كاين هاد لو بروبليم هذا. دونك نرجعو لو كونترولور ديالنا 110 هي هادي. وي هنايا درت بيبليك فانكشن نسيت انا بحال راه خدام بجافا سكريبت. دونك غادي ندير هنايا جيت اكسبيريونس. ما درتش ما سميتش لو نون ديال لا فونكسيون. اوكي دونك نرجعو دابا نديرو ريفريش نشوفو لو ريزولتا. فوالا peut-être que عندي ان بروبليم au niveau ديال Vue.js حيت ما انتربريتاش لينا هاد لا فاريابل ميساج. دونك غادي ندير الكونسول ونشوفو شنو هو لو بروبليم. الوغ دابا الا رجعنا للكود ديالنا لو بروبليم تو سامبلومون هو انني هنايا ما خاصنيش ندير بوين فيرغول، خاصني ندير غير فيرغول. دونك دابا الا درت انغوجيستري ومشيت درنا الريفريش للنافيغاتور ديالنا ما غاديش يبقى عندنا اون ايرور اوتوماتيكمون غيريكوبيري لنا الداتا. لاحظوها يعطيني ساكسس دو بوين سيتادير اكزيكوتا لا ميثود دن ديال لاكسيوس. ها هي ساكسس دو بوين. دونك الا جينا نشوفو هاد الداتا شنو فيها غادي نمشيو داتا وغادي نلقاو كاع لي زيكسبيريونس اللي عندنا في لاباز دو دوني الاي دي تايتل ديبي فان اكسيتيرا. دونك تنريكوبيريو الداتا افيك سوكسي. دابا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا هاد الداتا اللي تنريكوبيريوها بلاكسيوس نديروها هنا نافيشيوها بهاد الطريقه هادي باش يولي عندنا هادشي هذا ديناميك. اوكي دونك غادي نرجع دابايا لفيو جي اس. دونك غادي نمشيو للشو دوت بلي دوت بي اتش بي هي هادي، وهنايا غادي نكري اون فاريابل غادي نسميها مثلا experience وغادي تكون سو فورم دان تابلو.
هاد اكسبيريونس هي اللي غادي نافيكتي ليها الداتا ريكوبيري من لا باز دو دوني. غادي نستعمل ديس باش نوصل لا فاريابل اكسبيريونس ونافيكتيو ليها الريسبونس. ولكن لاحظوا معايا الا جينا لهنايا ما خاصنيش نافيكتي ليها الريسبونس، خاصني افيكتي ليها ريسبونس دوت داتا. اوكي، لان لي دوني جايين في لا فاريابل داتا هادي. اوكي، دونك غادي نرجع هنايا وندير ريسبونس دوت داتا بهاد الطريقه هادي. ما تنساوش البوين فيرغول، او لا بوسكو ملي تنخدمو جافا سكريبت سي با لا بين ديرو بوين فيرغول، ما عندناش مشكل. بي اش بي اللي فيه مشكل. دونك تنريكوبيريو الداتا مزيان. فين عندنا في هاد لا فاريابل اكسبيرينس. دابا هاد لا فاريابل اكسبيرينس هي اللي غادي نبوكليو عليها باش نقدو نافيشيوها هنايا في لي زيكسبيريونس. دونك اشنو خاصنا نديرو؟ il suffit اننا نخليو لي وحده، نحيدو كاع هاد اللي دايرين هنايا وغنخليو لي وحده، وهذيك لا لي هي اللي غادي نبوكليو عليها. دونك غادي نجي هنايا شوفو كيفاش غنبوكلي. غادي ندير في تيري دو 6 4 وغادي نافيكتي هنايا الداتا. دونك الداتا غادي تكون مثلا هنا experience in experience. اوكي، اشنو كاين عندنا في هاد experience؟ عندنا فيها التايتل. دونك غنحط هنايا التايتل. شوفوا معايا كيفاش غادي نحط تايتل بهاد الطريقه هادي. ونديرو experience دوت تايتل، وهنايا في لا دات غادي ندير دات ديبي اي لا دات فان. دونك غادي ندير كوبي كولي، هادي نديرو فيها دات ديبي وهادي نديرو فيها دات فان. ديبي فان. اوكي، نمشيو نشوفو هادشي واش عندنا صحيح. يلا دونك نديرو ريفريش لا باج ديالنا ونشوفو اسكو سا مارش او نو. هنا شنو هو المشكل؟ تيقول لي ما عنديش ان اون فاريابل اكسبيريونس. افيكتيفمون كما قلت لكم هو اننا ملي تنخدمو بالبليد و في جي اس، لاحظوا معايا بان الكتابه او الانتربريتاسيون ديال لي فاريابل في البليد حتى هما عندهم نفس الطريقه. دونك هذه تعتبرها كوم اون فاريابل اللي تندوزوها لا فيو ديالنا. باغ كونط هاد لا فاريابل هادي سي اون فاريابل ديال فيو جي اس. باش نقولوا ليه بانه ما يبقاش يرد البال لهادشي هذا، خاصني بريسيديه باش اون ات. دونك غادي ندير هنا الات وندير هنايا الات، وبالتالي ما غاديش ياخدها بانها سي اون فاريابل بليد، او ياخدها كوم اون فاريابل فيو جي اس. دونك دابا نمشيو نديرو ريفريش ونشوفو لو ريزولتا. فوالا دونك لاحظوا معايا بانه افيشي لي الداتا دات ديبي و دات فان. باغ كونطخ لو تايتل ما افيشاش. بوتيتر كو انا ما مسميش تايتل، مسميه تيتر. فوالا مسميه انا تيتر. دونك يسوفي انني نرجع دابا لا فيو ديالنا، وهنايا بلاصه ما ندير ليه تايتل غادي ندير ليه تيتر. دابا نرجعو للنافيغاتور نديرو ريفريش ولاحظوا معايا غادي تافيشاو ليا لي تيتر ديالنا. ها هما البادي انا ما عنديش في لاباز دو دوني دات ديبي دات فان. شنو غادي نديرو باش يكون عندنا البادي ما عنديش، خليتو بيدون، ما عنديش هنا في لاباز دو دوني. باغ كونطخ لا بيت تدو ان اتريبيو، دونك خاصنا ضروري ما ندوزو بلا ميغراسيون. سي با لا بين انكم تكريوها هنايا مانيويلمون، خاصكم ضروري ما ندوزو بلا ميغراسيون باش الى هاد البروجي درتوه في ان اوتر سيرفور او لا بعتوه لون اوتر بيرسون تكون عندكم لا باز دو دوني اللي هي اونيفي. دونك دابا غادي نمشي نحاول نكري ان نوفو اتريبيو ونرجع لكم. الوغ هانتوما شوفوا دابا معايا اشنو درت. كرييت ان فيشي دو ميغراسيون. هذاك الفيشي دو ميغراسيون كرييت فيه واحد لو شون جديد اللي هو سميتو بادي، درتو نيو لابل ترو ودرتو افتر تايب تيتر، وهنايا في الداون درت ليه دروب كولوم اي لو نون ديال لو شون. من بعد اكزيكوتيت لا ميغراسيون وعطاني هنايا هاد لو شون فيد. ابخي درت هنايا واحد لا روكيت ابديت experience set body وتن افكتي البادي كلهم لانهم دابا فيد ما فيهم والو نول. افكتيت ليهم ان تكست بيدون لوريم ابسوم. اوكي، دونك بالتالي غيولي عندي لو شون بادي عامر بهاد الطريقه هادي.
دابا اشنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو لو كود HTML او نمشيو لVue.js بلو بريسيزامون 200 بوكلي وهنايا ما غاديش نبقى نخلي هادو غير ميبسون بهاد الطريقه هادي. كونت غادي نقراوهم من لا باز دو دوني كيما درنا دابا. لو شون اللي عندنا في لا باز دو دوني هو body، دونك غادي نديرو هنايا at دبل براكت ونديرو هنايا experience دوت body. نمشيو دابا نشوفو le refresh est-ce que ça marche ou non. le serveur toujours تنساوه، دونك غادي نديرو هنايا migrate server. اوكي لونسينا لو سيرفور، نرجعو دابا et voilà. دونك دابا Vue.js تنريكوبيريو لي زيكسبيريونس و تنريكوبيريو تكست بودي، لا دات ديبي لا دات فان، ما كاين عندنا حتى شي مشكل. نتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا مزيان هادشي اللي حد الان درناه. في الدرس المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا ناجوتيو ونيديتيو اون اكسبيريونس من لو سي في ديالنا. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.